خليني اعصر حامض واكلها. اني احبهم هواية، احب الحامض. احب هالباكة، يا ربي اموت عليها، والله العظيم لو اكلها كل يوم ما اقول بس. أحب الحامض، أموت عليه. جبت لبن بس نسيته بالطابق الجوا. شو راح ينزلني هسه؟ الله، أحب المي مالتها، الشوربة، ال soup. شقد حامضة وطيبة. يا ربي شقد أحب هالباجة. لا اكو اتيكيت بالاكل ولا ادير بال، لا اكو اتيكيت بالاكل ولا ادير بال. اني ميتة من الجوع، اريد اكل. شلونكم؟ شلون صحتكم؟ أنا هواية أحبكم، هواية أحترمكم. أتمنى فيديوهاتي تعجبكم. إن شاء الله حنزل فيديوهات جديدة. يا رب ايش قد أحب هذا اللحم. مسحت المكياج مالتي عمود أعرف آكل. يا ربي أحبها. يا ربي ايش قد طيبة. ترست الحلقي اكل. قد ما جوعانة، ميتة من الجوع. اخ، احب اللبلبي. تعبت بس بعد اريد اكل، ما علي الا اخلص هذا تحدي. تحدي. تعرفين اكلت الصبح بقسم هيك صغير مثل كعكه وقهوه ورحت للشغل، ولما رجعت هاي كنت حاطتها بال warmer، جدريه مال كهرباء هيك تحطيها بحراره كلش ناصيه، وكنت طابختها بارحه بالليل. وتبقى هيجي 8 ساعات، 9 ساعات، 10، مجرد warmer، يعني بيها حرارة بس ما تحترق. وجيت وصبيت وقلت، مسحت المكياج وجيت وصبيت وقلت خلي اصور وياكم الفيديو. يا ربي، تعبت من الاكل. عباليش طفلة اكل مثل الاطفال. هذا اللسان أنا أحبه هم أكله. أنا أكل كل شي بالباشا، كل شي أكل. يعني شنو الكتالوج مالتها، يعني شنو ما هاي تضيفين بيها أكلها. نسيت اجيب اللبن مالتي، ونسيت اجيب لي فشي امسح ايديا بيها، امسح ايديا بيها. بس انا هيك لما اكل العبص نفسي، يعني ما ادير بال، اهم شي اكل وارتاح. هذا ما اشتغل كل اليوم اركض. أنا أحب اللبلبي، أكل أحط لبلبي وأكل هواية. لا جبت لي خاولي أمسح حلقي، ولا بعد سويت بنفسي، لعوصت نفسي مثل الأطفال، بس ما أدري بعد. أنا أحبها للباتشا، أموت عليها، أكل كل يوم باتشا ما أقول لا. وإحنا العراقيين باتشتنا طيبة. هذا أحبه، أموت عليه، هذا أموت عليه. ما حشيم صغار، حشيم طوال، على مود يعني حتى لو كسروا مثلا يكونون نصهم هيجي يعني يكونون نص، ما يكونون هيجي صغار دعابل. فدايما ما احركها الجدرية، ابقيها يعني عمود لا يكسرون، هي تكون جدرية مع الضغط فتطبخهم، يعني هي يعني تطبخ الاكل ويطلع تمام، يعني ماكو اي كسر به. تعبت، كنت مش جوعانة. والله عوصت نفسي، ما جبت خاولي، ما جبت والله. تعبت، بعد ما اقدر اكل، اخذ لي break بعدين اكمل الباقي. اني هواية احبكم واشكركم بمشاركة جميع قنواتي. لي 3 قنوات: ملكة الباتشا العراقية official channel. ومريم الكربلائية official channel، وكذلك welcome YouTube، which is هاي قناة بالإنجليزية.